كبرات تقاتلتي مدبات ساتلايت تلفزيون إريسات نلومي برجيد نحمدو كاب نكورما انتاي قسم زبل حدا مدل حزنا لكم قريبنا لنا نمكت تالو بخبري نعدم كاب دهاي برت نلعلي زد مسقطا نكورما أب زبل صحف تمركيسنا حمرت تصحف مس برجيد نحمدو كما يرعم من زبل حبريتا نكتاتلو كنبل نفتو أبشحن تعتميتن سوسان شدوشتن قوامي نكورماخ بأشحاد زغوطورو مايلات رحيقو أب إيسيا وقعاوي مبصاحنا قبرن كله بوتهدرا وعلوا خاب سلطانو تاليو أب حد أوان بريزيدنت غانان أب قدم عالم دما كم تمثال ناصنت أفريقيا خوينو دو زبله السبيو نيرو أب تاقت إلا زنبرت قصبت غنا سدتنيا خوينو غناخ بستخايد مرچا زيكونس ببرتن بوتهدراوي غونصنيو نيرو تاريخ مبزحتو جيزي أبوي ودو زبل علوا منقستي سدت بؤو دما تاريخ يزازم قناخه بدحريو انتاي تفتسيمو بزح جيزي أي زربنيو نكورماخ أب زبنا سدتو أفل ما زمن ناصنت أفريقيا تلاو سبب زنبرة أحمد سيكوتري أب جيني أكبابلا تغيرلو توري زغربلو عدمه كاب عقبة زحالفة ينيرو زقرم زخونة مقلت إيمان لأفريقاوي بان أفريقان حادنات نكورماخ مكتل بريزيدنت جيني جيرو شمو سماوي شمت قناي نبرن ببوليتيكاوي بحقاون أب قرعات أدبابايون كي ترفا زي صنع شمت ينيرو نكورماخ حلوات متولو أب جيني مقماطون حقاونت لبسا دحيرون زخونة خاب سلطانو زتعالو مراحي سنلبون أوز فتن عدما ويدمات أوعيت قربلو توري نكورماخ سراويت أقربلو زسلطنا حيلي جلو فقادنيا ناب أكرات مليسو بمزمات نعو بريزيدنت جيرو مليسو خقمت استلالوه زي تقصبوا ورديت بقافومو زبرات برقات أنينات خدم سيسي زخقل بزوحات مراحتي قداموت يقولوا لحروت أبزو السنة أي توالولو النيرم أبز حج أوان كوينا مسن ريو ناتي أب إيران زلو بوليتيكاون تتاون هاقوافات أب قمت بمئتاو يخون أمريكان إسرائيلين آياتوله علن سرعاتون كاب كورشا سلطان كآليلو يمو أنا دما زود خدفئة إلو بالعل هنقوطا زيصبه أب عدي إنجليز ركبه رزا بهلوفي كم هياو أبنات كتقاسي كآليو تاريخ بوزحات مراحتي دما في سومنا بسلطان بزتملسو نزي مملاس زدما محداس ويدما ريستورشن يلوم بزيصوعو نحنا مفداي مس فتحي نحايل متقام دما كم حدا عشش زي بهالو صحفتو غيروم بزردو استمل ايو قناخه نكورماها كابتسبيت وصاي زخونه نغير يغيرو أب كوناكري جيني أب فيلا سيلي أب زركبنا شدة منبري خوينو أيفال ويدما أمبيلو سراويت هيدليني نتوفرون أمبيتا مليسو نتريساتات استنصف من قدد ما أيفاليلو أب لعل ريسان صهان زيغاتات غانا بمسقوامنا بسلطان كملس أيدلين إزي دغام ينبرن رئيسخا مقتا ينيرو رئيسخا مقتا دما أب بوليتيكا أزيو ساحتي زرق مقلتي تبعاتيو زخونه سبب بوليسيتات قطبا نكورماه قريتا خهلو ويخأليو بزعبا محدرقو سلطان مأخول بمقبارون ببوليتيكاوي مرجعو ونككاتا يخأليو قناخه إذا قات أميكا بزخونه عينات بوليتيكاوي أتأمامتا ويونشلوا زتفليت يعني را إذا قات أمي لمون أملا أفريقيا بزكاله عميقون بدهن زخونه حتو تقربلنا كندي مراحتي أم كاب سلطان لعلي نهزبي زفقرو كندي كيوم مئنت سلامي لو مسراويتاي نقبلن زبلو نكورماه بوزحات مراحتي ثورة سلطان مستعامو زرسعو حدا نقار تردئو نيرو دم مفساس داقما يزترخب سلطان أبزخون أوانو وننتخونه ناي هزبق خون كم زخل تسويتو ويو نمعك أبو دما زيادة مفرهن توسخ عمتن كم زتقلب أي سحتون نكورماه بان أفريكانيزم مدره ويجرحو طلعي نبرن دوب زي درتوسنا مقبراوي حلافنت نيرو الناس النت أفريكا مالته هيوت أفريكاوين يزبل أمنتيو نيرو تاريخ مبزحتو أجيزين نكورماه أب مزقب بعلوا من قستز تآليكم أون كاب سلطان استخول فمرح جيرو تراي كم قصري يقمطو قناخه أبتا وساني ساعات وساني نكورماه رزين سبقاو النتيا أنصباريقا كاب حنا مفداي رئيسها مقتاء كاب ناب سلطان بدم مفساس سناي حلنا زمرت أسب كوينو ترخيبو برقص نكورماه كاب مرحنة تآليو سلطانو سينيو قناخه سبقاونتو خطف أي مرتان أي فال ندم مفساسيلو إذا انبتازي لمون ززاربو لو حدا جيزي اتزرزنا سوراوي تقبار موقع زي كوناسن وقع أي فال مباليو
ክቡራት ተኸታተልቲ መደበር ቴሌቪዥን ኤሪሳት ካብዛ ሓፃር ታሪክ ንኩርማኽ እንታይ ፍልጠት ሰኒኩም ወይ ድማ ተመክሮ ወሲድኩም ትኾኑ ርእይቶኹም ፀሓፉልና ኢኹም ሓሳብክን ኣካፍላና ኢኽን ሎሚ ቅነ እቲ ዓብይ በዓል 8 መጋቢት ዝኽበረሉን ዝዝከረሉን እዋን እዩ ደቂ ኣንስትዮ ኤርትራ ማዕርነትን መሰልን ንምጉንፃፍ ሰፍ ዘይብል ዋጋ መስዋዕትን ጅግንነትን ፈፂመን እየን እንተኾነ ነቲ ኩሉ ገድልን ገለልን ግቡእ ፃማን ዓስብን ኣይረኸባሉን ኣለዋ ንሱ ድማ እቲ ገባትን ጨቋንን ስርዓት ህግደፍ ንሓርነት ህዝብና ጨውዩ ንህዝብና ኣብ ጭው ዝበለ ምልክን ባርነትን ክነብር ቀሲብዎ ብምህላው ዝተፈላለዩ ኣገባብ ቃልሲ ዝካየደሉ እዋን እዩ ዶክተር አብይ አሕመድን ስርዓቱን ድማ ብስም ኣፍ ደገ ባሕርን ወደብን ብዝብል ኣብ ደበና ኩናት ሸሚሙና ብምህላው ደንበ ፍትሕን ደገፍቲ ስርዓትን ኣብ ቀራና መንገዲ ከኣቱ ገይርዎ ምጽንሑ ዝፍለጥ እዩ ጠንቂ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ኩለንትናዊ ሽግራትን እንቃዓ ተፈጢሩ ዘሎ መከራን ስርዓት ህግደፍ ምዃኑ ኣይማትእን እዩ ኣብ ልዕሊ እዚ ድማ ካብ ደጋውያን ሓይልታትን ስርዓታትን ጸቕጥታት ይወርደና ኣሎ ነየናይ ነቐድሞ ከመይ ንእለዮ ዝብል ሓሳብ ህዝቢ ኤርትራ ክሓስበሉን ክዛተየሉን ይግብኦ እዩ ብልጽግናን መሪሕነቱን ንምእላይ ስርዓት ህግደፍ ኣብ ጎንና ኩንሞ ምስ ኣለናዮ ስልጣን ክንምጥወኩም ኢና እንተበሉና ከመይን ብኸመይን ኢና ክንሪኦ ዘለና ብፍላይ ድማ ኣብ ኢትዮጵያ ዝንቀሳቐስ ዘሎ ብርጌድ ንሓመዱን መሰልቱን ነዚ ኩነታት ከመይ ክርእይዎን ክኸድዎን ኣለዎም ትብሉ ወይ ድማ ትብላ መልሲ ሃብሉ ኢኹም ርእይቶኹም ኣስፍሩሉ ኢኹም ሰላም